بزاف الناس بقاو كيتسائلوا في الايام الاخيره علاش خفنا من الزلزال في الايام اللي جات من وراء الحدث اكثر من يوم الزلزال نفسه. هذا السؤال صراحه طرح عليا من وراء الفيديو اللي درت على الاضرار النفسيه للزلزال. طرح عليا هذا السؤال، وباش نجاوبوا على هذا السؤال خاصنا نحاولوا نديروا واحد التحليل متأني لداك الشيء اللي وقع. اول حاجه خصنا نتفاهموا عليها هو ان الناس في البدايه فاش جاهم ذاك الخوف الاول كان خوف من الحدث نفسه، اي من الزلزال، من الهزه. فهذاك الخوف نقدروا نقولوا عليه خوف طبيعي. علاش؟ لانه الناس نورمال انها تخاف من واحد الخطر عليها. كاين واحد الخطر على حياتها، كاين واحد البنايات كتهز بهم ايتترا، وخاصهم يواجهوا ذاك الخطر. فهم خرجوا من ديورهم. هذا الخوف اللي خلى الناس تخرج من ديورها هو الى حد ما خوف طبيعي. طبعا كاين الناس اللي كان عندهم خوف ماشي طبيعي، كانت عندهم نوبات هلع الى غير ذلك، ولكن في المجمل ردة الفعل اللي داروا الناس ردة فعل طبيعيه باش نتفاهموا على هذه القضيه. وهذه ردة الفعل كانت على الحدث نفسه، على الخطر اللي كان اللي يحسوا به الملموس، على واحد الخطر ملموس. دونك خوفهم كان من واحد الحاجه ملموسه حسوها هما في ديك اللحظه. من بعد جات واحد اللحظه اللي ولاو الناس مناش خايفين، ما بقاوش خايفين من داك الشيء اللي واجهوه، راهم واجهوه وانتهى الموضوع. ولكن بقات هنا بدات كتدور واحد الاشاعات، راه غيعاود يضرب الزلزال، راه شنو غيوقع واشنو غيوقع، راه غيضرب في هذه اللحظه، راه ضرب هنا، راه يضرب لهيه. دونك هنا بدات الاشاعات وبداو الناس كيخافوا من الخطر المحتمل، واحد الخطر محتمل ديال ان الزلزال يقدر يعاود يضرب ديك الليله. دونك هنا باقيين كندوروا في الفلك ديال ان الناس كيخافوا من الزلزال، دونك من الزلزال نفسه، من الحدث نفسه. دونك التداعيات ديالو انه يقدر يعاود، يعني من التداعيات ديالو حسب التجربه اللي شافوا الناس في التجربه السابقه ديال تركيا ان الزلزال يقدر يبقى يضرب بزاف المرات. ديكو هنا اوتوماتيكيا جات الفكره ديال انه راه الزلزال يقدر يبقى يعاود يضرب. دونك هنايا الناس بقاو خايفين ديك الليله من هذا المعطى تحديدا ديال ان الزلزال يقدر يعاود يضرب. طبعا نقص التواصل في ديك الليله تسبب في جوج الحوايج، واحده ايجابيه وواحده سلبيه. الحاجه السلبيه هو ان الناس بقاو ديك الليله كامله سهرانين وبقاو خايفين، وبقى معهم واحد الخوف ديك الليله كامله ديال ان الزلزال يقدر يعاود يضرب. الوغ كان ممكن في البدايه يتم وهذا التواصل يتم التواصل ويتقال لهم راه الزلازل اللي غتجي من بعد هي زلازل ارتداديه وقوتها ما غتكونش بنفس قوه الزلزال الاصلي. هاد القضيه مع الاسف ما تقالش الا في وقت متاخر في القناه الثانيه من طرف احد المتخصصين في هذا المجال، ولكن تقالت في وقت متاخر من الليل. معناتها فات تقريبا 3 الصباح عدد دار هذا التصريح. دونك هذا التصريح طمئن الناس نسبيا الى حد ما، الناس طمئنوا مشاو نعسوا. وفي ديك الليله ايضا كاين الناس اللي بداو، يعني لان الناس اعتقدوا بان هذا هو المشهد كامل، معنى ان راه كاين غير زلزال ضرب وان راه ما وقع حتى حاجه، ما كاينش اضرار كبيره، ما كاين والو. ديكو كاين اللي حتى حول المشهد لنوع من الفكاهه وامور بحال هكا. يعني في ديك الليله السلطات، وهذه هي النقطه الثانيه اللي قلت عليها هي الايجابيه، هو ان السلطات على المستوى التواصلي ما خرجتش شي بيان كتهضر فيه على داكشي اللي وقع في بؤره الزلزال. ما قالوش راه وقعت شي حاجه، راه ماتوا الناس، راه وقع واحد الدمار، ما قالت حتى شي حاجه ديك الليله. ديكو هذه المساله هذه ساهمت في امتصاص واحد الكارثه اخرى كان ممكن توقع. لان الناس اللي خصنا نستفهموه هو ان فاش كيكونوا عندك حشود في الشارع بحال الشكل اللي كان وقع ديك الليله، الا انت روجتي شي اخبار اللي ممكن تسبب في الهلع، ممكن تكون نتائج كارثيه وممكن توقع شي اشياء اللي صعيبه بزاف. الحمد لله السلطات في المغرب ما قامتش بترويج اي اخبار في ديك الليله. هذه المساله ساهمت في احتواء الوضع. الناس مشاو بحالهم، مشاو نعسوا، مشاو تكلموا مع راسهم شويه، والصباح بدات كتروج الاخبار ديال عدد القتلى والدمار والصور وداكشي كامل. هنا فاش بدات كتروج هاد الاخبار وهاد الصور والتغطيه الاعلاميه تقريبا ديال القنوات العالميه والقنوات الوطنيه بدات كتنقل الصور من تما،
لانه في ديك الليله كان صعيب يجوا دوك الصور، لان كان قطاع في التواصل، المناطق شويه بعيده الى غير ذلك، فما وصلش الصحافه باكرا لدوك المناطق. فهذه المساله ساهمت في تاخر الاخبار الوارده من تما. هذه القضيه خلات الناس ينعسوا كي قلت لكم مرتاحين نسبيا، على اعتبار انه كاين يعني نقدروا نقولوا بحال قالوا راه دازت على خير صافي، ولكن الصباح بحال الا عاشوا ان نوفو شوك، بحال الا عاشوا واحد الصدمه جديده. علاش؟ لانهم تفاجئوا باش وقع، ما كانوش كيتوقعوا داك الشيء، فتفاجئوا بالصور، تفاجئوا بالقتلى، تفاجئوا بزاف د الحوايج. هنا وقع ان نوفو شوك بالنسبه للناس. وهنا طبعا لان هم عاشوا واحد التجربه ديال الخوف في الامس، ولكن كانت كي قلنا بناء على داك الشيء اللي عاشوه. ولكن اللي غيوليو يشوفوا القتلى وغيوليو يشوفوا الجرحى وغيوليو يشوفوا الدمار وغيشوفوا هذه الامور، فنورمال هنا الخوف من الزلزال غيتزاد. علاش؟ لانهم ولاو كيشوفوا الاثار الملموس ديال الزلزال على الناس، على واحد الفئه معينه من الناس. بداو كيشوفوا هذا الشيء في التلفازه، بداو كيشوفوا هذا الشيء في وسائل التواصل الاجتماعي. هذا الشيء طبعا غادي يسبب في ان داك الاحساس بالخوف غيتعزز وغيتزاد. ديكو في الايام التاليه حسينا ان الناس بدات كتخاف بالزايد. يعني كاين اللي هنا بالضبط كاين اللي بدا كيطور خوف نقدروا نقولوا عليه خوف مرضي. مثلا الى تزعزعت غير شي حاجه بسيطه في الدار كيخاف، الى سمع ان الزلزال غيعاود يضرب هنا ولا غيعاود يضرب لهيه بلا ما يفيريفي كيخرج للشارع. دونك هنا علاش؟ لان الاحساس بالخوف، الخوف كاحساس وكمعطى تعزز بالاخبار اللي كتدور. داكشي انا صراحه كنصح ان الناس اللي خصوصا من وراء الاحداث بقاو كيشوفوا التلفازه، بقاو كيشوفوا الاخبار، بقاو كيشوفوا وسائل التواصل الاجتماعي حول هذا الموضوع بزاف، يحاولوا ماشي يتجنبوا ولكن ينتقيوا شنو بغاو يشوفوا. انا بغيت نشوف الاخبار على الزلزال، ننتقي شنو بغيت نعرف بالضبط. واش بغيت نعرف فين وصلوا المساعدات، واش بغيت نعرف فين وصلوا الاجراءات ديال الدوله، واش بغيت نعرف شحال وصل عدد القتلى، شحال وصل عدد الجرحى، يعني شنو بغيت نعرف من الاخبار بالضبط. وملي نوصل لذاك ديك الاخبار اللي انا بغيتها صافي نحبس، ما نبقاش نشوف شي حاجه اخرى، ما نبقاش فيما بان ليا شي خبر ندخل ليه، فيما بان ليا شي بوست في فيسبوك نقراه. لا، الا اكتفيت بالاخبار اللي انا باغي صافي. لأن الأخبار ماشي كلها ماشي مفيدة. طبعا الأخبار كتعطيك واحد une certaine sécurité أيضا. الأخبار ماشي عندها غير الجانب السلبي ديال أنها كتعزز الخوف وداك الشيء، ولكن أيضا هي كتعطي واحد une certaine sécurité. مثلا إلا ضرب، مثلا إلا عرفنا بأن ضربات عدة هزات ارتدادية ولكن غير بواحد المقدار ديال 4 ولا 3 ولا هذا وما حسينا بها ما والو، فهذا كيعطينا une certaine sécurité، كيعطينا واحد الإحساس بالأمان. ولكن إلا بقيت النهار كامل وانا كنشوف المشاهد ديال الدمار وديال القتل وديال بزاف د الحوايج وبلا فيلتر، يعني كان داكشي كيتدفق الدماغ ديالي بواحد الشكل اللي هو متواصل طوال اليوم، لانني كنبقى شاد شي قناه اعلاميه ولا شي وسيله اعلاميه طوال الوقت وكنشوف فيها، فهذا الشيء نورمال غادي يعزز احساسي بالخوف. دونك الناس اللي كيبقاو النهار كامل هما مقابلين وسائل الاعلام وكيشوفوا غير هذا الموضوع، يحاولوا يتفاداو هذا السلوك ويعوضوه بسلوك اكثر عقلانيه، ديال انهم هما اللي يتحكموا في الاخبار اللي بغاو يشوفوا في مدد زمنيه معينه. انا مثلا في العشيه نشوف شويه وفي الصباح نشوف شويه وصافي وسالت القصه. انا ما محتاجش انا نبقى النهار كامل وانا كنشوف واحد الحدث، لأن وسائل الإعلام طبعا هذه خدمتهم، وما غيبقاو النهار كامل هما كيزودوك بالمعطيات بالفيديوهات بالأخبار إلى غير ذلك. هذه خدمتهم هما، هذا الشيء باش كيترزقوا الله. ولكن انت ما مضطرش تبقى تشوف هذا الشيء النهار كامل، لأن هذا الشيء كيكون عنده مع الأسف واحد الأثر نفسي خايب على الصحة النفسية ديالك. وهذا الشيء اللي كيفسر علاش الناس في الأيام التالية حسوا بالخوف أكثر من اللحظة الأولى، لأنه في اللحظة الأولى كانوا خايفين فقط من الزلزال، ولكن في الأيام التالية ولاو خايفين من ماشي من الزلزال نفسه، وإنما حتى من الآثار الكارثية ديالو اللي ولاو كيشوفوها بشكل ملموس في وسائل الإعلام.